بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتعلم ازاي نقدر نعمل نغمة لموبايل الايفون. لازم في الاول يكون معايا برنامج الاي تونز اللي هو مخصص لموبايلات الايفون، اللي من عن طريقه هقدر اعمل نغمة للموبايل. بفتح البرنامج. بيكون البرنامج زي ما موجود قدامكم كده بالظبط. طبعا بختار سونجز اللي هي اغاني. آه، بيكون عندي مجموعة أغاني، مثلا عندي أنا عايز أعمل من أغنية منهم نغمة، عايز أحول أغنية منهم لنغمة عندي للموبايل. فبختار أي أغنية مثلا وليكن زي اللي قدامي دي. بختار بضغط عليها كليك يمين، وبختار جيت انفورميشن. بعد كده بختار في الاوبشنز، عنصر الاوبشنز اللي موجود فوق. بيكون عندي عنصرين اللي هي ستارت وستوب. ستارت دي اللي هي بختار منها بداية النغمة، عايز النغمة تكون بدايتها منين، وليكن مثلا من عند الثانية رقم 2، وبضغط ستارت. وبعد كده بختار نهاية النغمة. النغمة في الايفون ما ينفعش تكون اكتر من 30 ثانية، فانا بختار تكون نهايتها عند 30 ثانية زي ما انا بعمل كده. وبضغط هنا ستوب، وبعد كده بضغط اوكي. بعد كده وانا معلم على الاغنيه زي ما انا بقوم رايح لفايل، واختار من كونفيرت، اعمل اختار لي العنصر رقم 4 اللي هو كرييت اي اي سي فيرجن، اضغط عليه. بلاقيه اوتوماتيك عمل لي نسخه تانية من النغمه، وبعدد الثواني اللي انا اخترتها النغمه اللي هو 28 اهو. بعد كده بضغط عليها، ان اللي هي النسخه التانية ديت اللي هو طلعها لي، وبضغط على شو ان ويندوز اكسبلورر. بيفتح لي المكان اللي فيه النغمه اللي هي راحت فيه النغمه. بعمل ايه؟ بقوم ضغط عليها كليك يمين، وعامل اعادة تسمية او رينيم، وبغير امتداد الملف. بدل ام 4 اي بخلي الاي ديت ار، وبقوم ضغط انتر. بيقول لي هل انت موافق ان انت تغير الاسم؟ طبعا بختار يس. بعمل ايه بعد كده؟ برجع تاني للبرنامج وانا لسه فاتح ال زي ما موجود قدامي كده. بروح للبرنامج وبمسح النغمه اللي احنا كنا عاملينها في البرنامج اللي هي النسخه الثانيه. بقوم اعمل لها ديليت، وبقوم رايح لنفس المكان اللي كان فيه النغمه اهو، وبقوم ساحبها تاني للبرنامج. هنلاحظ انها ما انضفتش هنا. طب انضفت فين؟ هي انضفت اوتوماتيك في التونز. لو رحنا في التونز هنلاقي اهوت النغمه انضفت اهي زي ما هو موجود قدامي كده. طبعا بعد بقى بروح للاعدادات في الموبايل، بلاقي النغمه انضافت، وبقدر من داخل اعدادات الموبايل اغير النغمه. وبكده يبقى خلصنا الشرح. اتمنى تكونوا استفدتوا، ولو الفيديو عجبكم اعملوا لايك وشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.